جبنا اللحمه اهي وعصجناها كده. بقى ايه، نحط البصله المبشوره دي، نسيبها تدبل كده برضو اهو. هنبهر بقى اللحمه بتاعتنا، عندنا فلفل وملح ايه وجوز الطيب، نقلبهم كده شويه ونسيبها ايه تتعصج. هنا حمزه بقى قال لي ماما هات الصينيه ونحشي في الصاله، صح ولا لا؟ عشان ما احناش قادرين نقف في المطبخ. هنعمل بقى شويه محاشي كده، كوسه هنحشيها لحمه، وهنعمل كرنب وايه، وعملنا الخلطه وكل حاجه. هنقعد نحشي بقى. هتحشي معايا دودي؟ يلا. عندنا هنا بقى الكوسايه قورناها وحمصنا شويه ايه فول سوداني كده عشان احنا هتتحشى لحمه. هنحط كده كام واحده فول كده من تحت، وهنجيب اللحمه اللي عصجناها اهو، عصجناها يا حموزه، وهنجيب كده وهندخل بقى ايه واحده واحده كده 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 يا دودي. تعلم كده علشان لما تيجي تتجوز. انا مش عايزه اتجوز اصلا. ليه؟ تساعد مراتك. لا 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 ما ينفعش. انا مش عايزه اتجوز. ليه يا عم؟ لا لا ان شاء الله ان شاء الله تتجوز. قفل القناه. ليه؟ كنت قلت كده تاني. اول كوسايه خلصت اهي، تبقى عامله كده. هنقعد بقى نعملهم كلهم. بص بقى انا بحشيها ازاي. حلوه يا دودي. كده. هندخل اللحمه كده ونسيب ايه مسافه عشان ايه ما تفرقعش. حشينا اهو الكوسه اهو. هنيجي نحمرها بقى في الزيت. طبعا نحشي شويه ايه كرنب. جبنا الطاجن بتاعنا اهو، حطينا فيه شويه بصل وشويه فراخ كده مقطعينهم كده، وحطيناهم شويه على النار. هنحط بقى عليهم المحشي. ايه رايك يا جوجي؟ تفحة. المحشي خلص اهو. وحشينا الكوسه. ماشي، يلا بقى على النار. هنولع بقى عليها. هنا بقى جبنا المقلايه وحطينا فيها شويه زيت، وهنجيب بقى اللي هي الكوسه اللي حشيناها لحمه دي، وهنسيبها بس في الزيت كده ايه تاخد لون وتاخد نص سوا كده اهي. هنغطيها كده على نار واطيه، بعد كده ايه نرجع لها. بنسيبها بس تستوي كده في الزيت على نار واطيه كده. تكون انت بقى محضره بتاعك ايه اللبن بتاعك. شوف الجمال بقى ان شاء الله. هنعمل بقى الحليب بتاع الشيخ المحشي اللي هو الكوسه. هنحط بقى الزبادي بتاعتنا في الخلاط كده، وهنجيب بيضه برضو هنحطها ايه في قلب اللبن ده. حطينا البيضه اهو، هنحط معلقه نشا، بعدين نضربهم في الخلاط. رفعناه على النار اهوت، وهنقعد بقى نقلب على طول على طول، وايدك ما تشلش منه علشان ما يكتلش منك اهو. مش هنحط ملح ولا فلفل دلوقتي الا لما يربط بس، يبقى عامل زي ايه تقيل شويه اهو. نقعد نقلب على طول. هنا بقى الحليب شوف عامل ازاي، شوف بقى تقيل ازاي وماهوش مقطع ولا اي حاجه. دي ليه بقى؟ عشان احنا حطينا البيضه هي اللي بتخليها ايه ماهيش مخرزه. شوف الحليب عامل ازاي ان شاء الله. هنعمل بقى ايه بسم الله الرحمن الرحيم. هنحط شويه ملح وشويه فلفل، هنبهر بقى كده. بعد كده بقى هنجيب بقى ايه الكوسه بتاعتنا اللي هو شيخ المحشي بقى، نحطه كده. هو اسمه شيخ المحشي عشان هو بيتعمل بزبادي، بيبقى ابيض يعني كده. جربوها يا ولاد والله جميله قوي. ده اكله سوريه. هنقعد بقى نسيبها بس دقيقتين بالظبط كده اهي. دي الكوسه اهي شيخ المحشي الجميله اهو. هنحط بقى في مطبقيه كده. شوفوا الجمال، بص الحلاوه اهو. وهنحط بقى شويه ايه فول سوداني كده اهو. ده اسمه ايه بقى؟ شيخ المحشي ان شاء الله. بس كده. وعملنا بقى جنبها شويه رز بشعريه اهو، والف هنا. ده الفطار بتاعنا بس.